انا مرتي. حبس، ماشي قلت لي طلقت؟ تلفت لي كامل. المهم انا ملي طلقت الى يومنا هذا ما خلاتنيش كامل نشوف بنتي. وعلاش يا اخو؟ يا اخي كاين الشرع بيناتكم. يا ودي كيما نخلص النفقه، مانيش خدام، نروح نسرق. سبحان الله، على هادي لا يدي لي هكذايا. آه، هادي لازم لها قاعده، لازم تطرطق لي كامل الحكايه. يا اخي دوكا c'est bon، راكم مطلقين. نحكي لك، والله ما نخليها في قلبي. المرأة هذه اللي كانت عندي شحال مرة نشوفها بعينيا سرق لي دراهم من جيبي، وبلا هديه ما تهلاش في روحها، وما كان لها نكمل لك باش ما نلحقوش الامور يعني راك فاهم. اسمح لي، mais كيفاش كنت حاملها؟ إيه، واش دير يا اخو؟ وانت كيفاش راك مع الزواج؟ انا يا ودي خليك من حكاياتي، احكي لي تاوعك، على بالي باللي قلبك راه معمر. نحكي لك، انا هذه باش لحقت وين طلقتها. راك طولت اليوم. يا ودي حكمني جارنا يوسف بالهضره، بدا يحكي لي في مشاكله السكتي برك. حتى انا جات ليا مرتو تسلف عليا دراهم، تشوفوا شي حكات لي. احكي لي احكي لي، انا اختك راني هنا نسمع لك. وليت نخاف نحكي من كثر الضرب اللي ديتو من عنده. اه والله ما يحشم، هذا كامل دارهولك. زيد تحكي لي، زيد تحكي لي واش دار لك. يا ودي يعني جياتك لو كان تشوفي الهضره اللي يهضرها قدام ولادو. لا، version واحده اخرى هذه كامل. دوكا كيفاش احنا نرقد؟ شكون احنا منو، هي ولا هو؟ انا كي حكى لي بانت لي هي العيانه. احكي لي واش قال لك عليها. بيلا روح اشربها معانا. يما وصلني نجيبها. صحة. بلا مزية، على بالي بلي عندك شحال ما شتيش باباك من نهار طلق مع يماك. وحشت بابا. ايه، حتى هي كانت تسرقو. ما فهمتكش. حقا صح كان باباك يضرب يماك. حتى انا بابا ما يضربش ماما، من انا ما يضربنيش.